لما تحياتي لحضرتك ونورتينا على شاشة النهار، وعايز أسألك لما أدليتي بصوتك كيف شعرتي وهذه التجربة الممتعة؟ عايزة أقول لحضرتك كل سنة وكل شعب مصر طيب، وإحنا حاسين إن النهاردة في عرس وفي فرحة. أنا لما رحت أنتخب أنا دايماً بروح بدري عشان أنا من الناس اللي بيصحوا بدري، فافتكرت إن أنا هكون أول واحدة، فاتفاجئت إن لقيت الدنيا مليانة والطوابير مليانة. حتى قلت أنا أستنى الطابور ده، أنا قدامي هيبقى كتير قوي قوي. قالوا لي لا لا تعالي تعالي خشي بس. أنا كنت سعيدة جداً جداً باللي شفته النهاردة. وبالنسبة لي اللي بيحب مصر ينزل ينتخب، علشان ده مستقبل ولادنا. بالنسبة لنا احنا خلاص احنا كبرنا. طول الصحة والعمر ليك يا فنانتنا الجميلة، ربنا يخليك. يعني الشباب هم المستقبل، عايزة الدنيا كلها تنزل وتنتخب وتبقى زي ما انا كنت فرحانة. انا قعدت ازخرط مع الستات، الستات لما شافوني انا بنتخب فرحوا مزغرطين، كانوا فاكرين ان انا ما عرفتش ازغرط، لكن انا زغرطت معاهم. الحقيقه فرحه لينا كلنا، ويا رب ينصر مصر ويبعد عنها كل شر، وربنا يحط ايده على مصر. وربنا يعني يخليكي دايما كده بتنورينا على الشاشه. قول لنا لما دخلت اللجنه وطلعتي الامور كانت سهله وبسيطه وجميلة وناس كان بيتقابلوا الحب مصر قوي قوي، كانت سهلة. وبعدين أنا بصراحة أعترف لك إن أنا نسيت أنا مين. أنا مواطنة جاية تنتخب، أنا نسيت أنا مين. وحتى رحت لوحدي، ما كانش في حد ولا مثلا يحوش الناس ولا حاجة أبدا، دخلت لوحدي وكانت في منتهى السهولة، ولقيت رقمي موجود وما خدتش 6 دقايق، يمكن وقفت اتصور معاهم، ده اللي خد الوقت. اكيد طبعا حابوا يتصوروا مع حضرتك، يعني شخصيه جميله. كان متيسر كل شيء وكله نظام، والناس كلها بتضحك والناس كلها مبسوطه. يعني مش قادره اقول لحضرتك انا فرحتي كانت بالدنيا كلها، فرحتنا كلها بمصر. عايزه تقولي ايه للمصريين وفي ودن المصريه، الست المصريه كده، عشان احنا دايما بنقول الست المصريه دي اجدع حاجه في مصر. عايزه اقول لهم احنا الستات الوطنيات الشربطات الحلويات، انزلوا وخدوا حتى اولادكم معاكم. انا النهارده اتصورت مع اطفال كتير كانوا جايين برضو مع امهاتهم عشان ينتخبوا. عايزه اقول كل الناس تنزل تشوف الفرحة في عين الناس وتعمل واجبها تجاه وطنها، لأن إحنا عندنا إيه أغلى من وطننا. إحنا فخورين بأننا مصريين. الحمد لله، ربنا يديم المحبة. ربنا يخليك ويحفظك لينا ودايما منورانا في كل المحافل، ومش بتبخلي علينا ولو حتى بزغروطة من الانتخابات. تسلمي يا فنانتنا، ويسلم الزغروطة وضحكتك البهية الجميلة. شكرا ليكي، شكرا ليكي، كنت موجودة معنا. شكرا يا فندم، مع السلامة.